ناتاكيو دوكا لا ديرنيير بارتي تاع لو كاتو والشوكولا ديالنا. من بعد ما درناهم وعمرناهم وخليناهم داخل الكونجيلاتور بوندون 24 اور. دوك نديرو لا فاز تاع لا فينيسيون. قبل ما نديرو لا فينيسيون نوريكم دابور كيفاش تبريباريو كلاصاج او شوكولا. الكلاصاج الشوكولا تاعنا فيه 125 غرام دو بودر دو كاكاو، 160 ملي تاع الماء، 4 فاي دو جيلاتين ديهايدريتد واجدين باش يدوبوا، 500 غرام تاع السكر، 600 غرام دو فلورات، 100 غرام دو شوكولا نوار. لا بروميير ايتاب تاعنا نديرو الماء، نخليه يتغلى شويه ونديرو اون سورت دو سيروب. كي تشوفوا السكر بدا يتغلى نزيدو السكر. اون فوا الماء تغلى نزيدو السكر ونديرو ان سيروب. اون فوا السكر والماء تغلى، من السيرو تاعكم تغلى، نزيدو لا كريم. سي امبورطون كي ديروا لو كلاصاج والشوكولا تاعكم تبعوا لي زيتاب هادي، سينو مع الاخر ما يخرج لكمش السيرو كي بريون. وشاك ايتاب سي عطيولها الطون باش تطيب. اون فوا لا كريم بدات تغلى كيف نزيدو لها لا بودر دو كاكاو بعقل برك. دو مومون كان عندنا فيها لا كريم نقصو لها شويه ونخليها تغلى غير بالعقل. faut faire attention كي طيبوه اون فوا تزيدوا الكاكاو الميكس يقدر يتحرك بالخف. il faut pas trop abuser، غير يتغلى برك شويه هكذا نحيوه سي بون. نزيدوا له لي 100 غرام دو شوكولا تاعنا نخليهم يذوبوا. كما كنتوا تشوفوا الكاكاو ديجا الميكس تاعكم ولا الكلاصاج تاعكم اللي تري بريون. لا ديرنيير فاز هما كيما قلت لكم لي 4 فاي دو جيلاتين اللي درناهم قبل في الماء ديهايدريتد، دوبوهم في الميكرووند ونعاودو ميكسيهم مع الميكس ديالنا. C'est un glaçage qui se conserve très bien dans le congélateur, c'est-à-dire تقدروا ديروا un batch كيما هذا وتيتيليزي واش تسحقوا، الباقي اللي يبقى لكم تقدر تكونسيرفيوه dans le congélateur pendant 2 à 3 mois. فوالا لو glaçage تاعكم اللي بري. واش نديروا دركا؟ نعاودو نصفيوه نجوزوه في البلندر اللي خليوه يبرد ومن بعد اللي بري بور ليزاج. بور لا غارنيتور تاع لو غاتو ديالنا راح نديرو ان غاتو دانيفرسير. نوريكم لا فاسون لا بلو سامبل باش نديرو دي كوبو او شوكولا. سي دي كوبو نستعملوهم بور لا غارنيتور تاع سوا لي انديفيدويل تاعنا ولا لي غاتو دانيفرسير. نفا فير ان بتي ماربراج. Pour les gens qui يخدموا في الدار que vous pouvez faire تاخذوا une plaque كيما هكذا تكوفريوها بلو فيلم اليمونتير اللي هو لو تشوبينغ بورد، ولا عندكم دي بلاك هكذا تقدر تيتيليزيهم اوسي. نبدا بالشوكولا بلون تاعنا اللي دوبناه، سا دوموند با باش نتومبيريوه. ناخذو اون بتيت كوش تاع الشوكولا بلون
نعقل هنا، ونجيو نسيوها بالعقل فوق الكلين فيلم ديالنا ولا لو فيلم اليمونتير. ما يهمش كيفاش يخرج المومون وقت باش يدو لو شوكولا بلون سي جوست بور فير ليفي تاع المربراج. فوالا الشوكولا نوار اللي دوبناه من قبل، اون فوا انكور هاد الشوكولا نوار سي با لا بين طومبريوه، ديروا شويه بزياده باش يخرج لكم شويه خشين وما يتكسرولكمش لي كوبو ديالكم. كي تيطاليو او ميم طون سي كيفاش تحركوا الشوكولا ديالكم دو تيل سورت يتخلط مع الشوكولا البلون اللي راهو من تحت، هكذا كيكون عندكم بونيفي ماربري. نجي لهنا نبدا نحرك فيه هكذا باش لو شوكولا بلون مع الشوكولا نوار يتخلطوا. نقدر ندير دي موتيف اوسي صغار. فنكون ناخذ شويه شوكولا نوار نديرها من فوق. نقدر هادشي هذا نحطو هنا، نبداو نيطاليو غير بالعقل. فوالا ونخلوهم يروبوزيو في الفريغو ومن بعد نيتيليزيوهم بور لا غارنيش تاعنا. الكلاصاج تاعنا راهو واجد، حطيناه في الفريغو ابوبري 2 زور 3 زور. اون فوا يتحط في الفريغو يقدر يتعاود يشد بزاف، تقدروا تعاودوا ترجعوه لو باماري عاودوا دوبوه. لا طومبيراتور ديالو سي ابوبري واحد نقول انا ابوبري 37 دوغري في ليوتيليزاسيون ديالو. حاجه برك اللي لازم تردوا بالكم كي تعاودوا تذوبوه ولا تحركوه في الباماري، ما لازمش تبداو تخبطوا بزاف بالفوي باسكو ديروا دي بول لداخل وبعد الكلاصاج تاعكم يخرجوا فيه لي بول هذاك ما يخرجش صافي، ما يخرجش كلير. الرينغ ديالكم السيركل ديالكم اون فوا يتحط في الكونجيلاتور يعني باش ديموليوه. اون جينيرال نيتيليزيو توجور لا توش نعاونو بها، وكي تعودوا تيتيليزيو لا توش يفو فير اتونسيون باللي ما تبقاوش في بلاصه وحده، تبقاو دائما تدوروا لو سيركل ديالكم دي تيل سورت كو لا موس ما تدوبش. فوالا غير بالعقل. كوم البارح تعمرنا لي بور تاع لو سيركل ديالنا كما تشوفوا، ما يبقاش ما كاش ان فيد ولا يبقى دائما هذا لو كوتي هذا دائما مخدوم واجد. الكلاصاج يجينا فيه سهل. شفتوا نحطوه فوق لا بلاك تاع الكلاصاج ديالنا غير بالعقل. ناخذ لي زانديفيديال كيف نديموليوهم كيكونوا مكونجليين دو بريفيرونس. انا ديمون 3 والباقي نرجعوه للكونجيلاتور.
جلاسيو في لي انديفيديوال دو بريفيرونس تعمل جلاسيو توجور من لو سونتر وخليه هو الكراساج اللي يكوفري لو ريست تاع لو غاتو توجور من لو سونتر غير بالعقل. You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain. pour les individuels c'est pas la peine تعاود لهم بلاص باتير خلي الاكسي يتنحى يهبط وحده. Simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together. نجيو للكاتو ديالنا والكاتو نعمرو كمان نبداو بلا غانيتور تاع الكاتو ديالنا. كوم اليوم سي لانيفرسير تاع وليدي رمزي، راح نقارني هذا الكاتو هدايا ونقولوا له رمزي هابي بيرثداي وليدي، ربي يحفظك ويسترك ان شاء الله ويستر كاع ولاد المؤمنين. نقارنيوه كما قلت لكم على اساس انه اتس بيرثداي كيك. نبداو بسم الله.
Voilà, هذا هو le dressage اللي خيرته اليوم pour le gâteau au chocolat. Inch'Allah, c'est un dressage اللي يعجبكم. تقدروا تخيروا حاجة أخرى. هذا il dépend de votre choix, de votre goût, de votre imagination. J'espère que la vidéo elle vous a beaucoup plu. Inch'Allah تكون نفعتكم. J'aimerais bien voir vos essais. N'hésitez pas à nous contacter, à nous faire des commentaires, des recommandations. Des vidéos encore plus détaillées seront disponibles sur notre page la Facebook ou la chaîne YouTube. Une fois encore, merci et à la prochaine. Au revoir.